بسم الله الرحمن الرحيم. هذا البدع للشاعر أبو محمد القثمي، مرسول للأخ الشاعر علي محمد بصراح المرشدي. أقول فاه: وين غايب ونا منك تخبر تخبر، لا تتعذر تقول النت مقطوع مقطوع، قلت واصلك نام عزك ومنك تأثر، شهر كامل جزع لا تقول يومين واسبوع، ذا سالي وعارده تريض وفكر، والزعل يا صليب الراس ممنوع ممنوع، ذرعنا في الحرار الزين قايس وقتر، ونحصل شي غلط من دون اي قصد مرجوع، بيننا جبر وموده وجودات تذكر، والشرف والمخوه تاج على الراس مرفوع، من يحب خواه يتكلف ويتعب ويخسر، لا يهم الخسارة هم شي الشمل مجموع، لا يقول الزمن قاسي ووضعي مدهور، كلنا نشتكي في حال واحد وموضوع، هو تكلف ونا مثله من القار قحطر، عشت ايام في موقع ويا خس مشروع، حظي العيف دهباني من الحظ الاقشر، يطلع الضغط من زاهد ولا شفت قشوع، يلي ذي ما تغمض عينك على الكون تنظر، فرج الضيق والكربة عس الدعو مسموع، يلي ذي ما تغمض عينك على الكون تنظر، فرج الضيق والكربة عس الدعو مسموع. هذا الأبيات جواب على البدع المرسل من الشاعر أبو محمد القثمي. مرحبا بالذي في العظم كسر وجبر، دي كلامه مطرز بالقوافي ومصنوع. مرحبا بالذي في العظم كسر وجبر، دي كلامه مطرز بالقوافي ومصنوع. فزني يقول من شاعر معاينه تنهر، حطك ما غيث عشوي عام قاطين وفروع. فزني يقول من شاعر معاينه تنهر، حطك ما غيث عشوي عام قاطين وفروع. حافظ الود ماني في الحبايب مقصر، والوفاء في صميم القلب راسخ ومطبوع. حافظ الود ماني في الحبايب مقصر، والوفاء في صميم القلب راسخ ومطبوع. لكن الوقت يا مبارك مشاغله تكثر، مبتلي فاه ورجولي وصدقين مربوع. قل لكن الوقت يا مبارك مشاغله تكثر، مبتلي فاه ورجولي وصدقيد مربوع. ما نسيناك في مجلسي بالخير تذكر، بيننا الجود والمعروف والجبر مزروع. ما نسيناك في مجلسي بالخير تذكر، بيننا الجود والمعروف والجبر مزروع. الرضا كنز به كلين يربح ويتجر، والمودة بها صد المحبين.